السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم عندي لكم فيديو جديد وطبخه جديدة اللي هي ازيز بطريقة كتجي ساهله سهلة وكيجي بنين بزاف وكيجي رطب بحال الزبدة. المهم تابعوني، ديروا لي اشتراك في القناة وما تنساوش تضغطوا على زر الجرس، وإلا عجبكم الفيديو اكيد اكيد ديروا لي like وخليوا لي تعليق ديالكم. المهم دابا كيف ما كتشوفوا انا شديت الازيزه، درت لها واحد البنية ومفكرشها، حيت لها مصارن، حيت لها التريبه باش نديرهم يتسلقوا. المهم انا هذا ازيز غنسلقو بلا ما، هو راسو كيطلق الماء كيجي بنين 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 ما تشبعوش منه. المهم كيف ما كتشوفوا دابا كنغسلها من ديك التريبه مزيان باش نديرها تسلق، حقاش هو غيطيب في الماء تاعو وغادي يجي غيشرب هذاك المذاق، يجي واحد المذاق في شكل الله. كيف ما كتشوفوا ها هي البياسه الثانية، عندنا بياسات كبارات وهما البحرية كيف ما كيديروا باش يطيب لهم ازيز مزيان كيدردكوه كيخبطوه بشي درداكه كبيرة. كيف ما كتشوفوا طردقت ليا ديك التريبه ديالو، حاولت عييت ولكن طردقت ليا في يدي. المهم هي كنحاول ما امكن، ولكن المهم كيف ما كتشوفوا قلت لكم البحرية باش تيبغيو يطيبوا ازيز يطيب لهم مزيان كدردكوه، يا اما في الجرف كيشدوا ازيز يبقاو يخبطوا فيها مع الجرف، يا اما كيشدوا واحد الدرداكه وكيبقاو يضربوا فيه باش يجي فتي ويطيب. ولكن هاد الطريقة هذه كتجي ساهله اسهل ما يكون. المهم انا درت ازيز في البرمة وما درتش الماء نهائيا، ودرته فوق البوطه كيف ما كتشوفوا. انا نقصت البوطه مزيان وخليته طاب تغلى واحد شوية على باش زدت البوطه. المهم طلق الماء، نتوما كتشوفوا انا ما درتش الماء ولكن طلق الماء راسو وجا جا جا فتي وبحال الزبدة، ما نعاودش لكم المذاق تاعو لا يقاوم. المهم انا كنقشر فيه دابا. هي الفرق ملي كيتسلق في الماء كيجي داك المذاق ديالو ما كيبقاش، كيولي عنده مذاق عادي وصافي. اما ملي كطيبيه في الماء ديالو اولا كطيبو في الماء ديالو كيجي بنين، كيجي حلو ومالح في نفس الوقت، واحد المذاق رهيب بنين بزاف. المهم كيف ما كتشوفوا انا ازيز راني كنقي فيه. ها هي البياسه الثانية، البياسه الاولى نقيتها ودابا ها انا كنقرد فيه. غنكمل بهذه الطريقة هذه، نبقى نقرد فيه حتى نكمل داكشي اللي عندي كامل. غندير لكم به البنات، غندير لكم خبيزات ملوي، عرفتي ملوي معمر كيف كيجي بنين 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 كيجي زوين بزاف. غنديرو لكم ان شاء الله، وغندير لكم به كفته، عرفتي كفته كدير معها شوية الشحمه وكطحنو، كديروا بحال هكايا كتشويه، عرفتي كتيجي واعر. غندير لكم طاجين، اكيد غنخلطو مع الفواكه البحر الاخرين وغنديروا طاجين. غتشوفوا الطريقة. انا في اسبق ليا شحال مرة طيبت لكم fruits de mer، شحال مرة طيبت لكم هادو، عندي بزاف الوصفات وهذه وصفه اخرى ثاني. المهم اليوم ما غاديش نطيب لكم فيديوهات اخرى ان شاء الله، تابعوني باش تشوفوا الفيديوهات الاخرى اللي غنطيب لكم هاد الازيز. انا راه كناكل كنقطع وكناكل، المذاق تاعو لا يقاوم. ايوا هو نقصت الكمية على كيف ما كان، حقاش تقشر داكشي. دابا كان هذاك الودني داك الكرش تاعو. وها انا ساليت، ودابا انا غير كنوريكم بالزربه واحد البيتزا كنت درتها عملاقة واحد المرة وما لحتش الفيديو. كيفاش درت واحد البيتزا بازيز. المهم هادي غنطيب لكم بيتزا ميني بيتزا.